قصة النهاردة هتبدأ مع بنت اسمها كلير. كلير كانت شغالة في مكتب عقارات، كانت بتصور ليهم البيوت والشقق، بس قررت إن هي تشتغل لنفسها وتشتغل حرة. وهنا سافرت لبرلين، طلعت وشافت برلين وأعجبت بكل حاجة فيها، بالمباني القديمة والشوارع، وابتدت تمشي وراحت فندق بعد كده رخيص علشان معهاش فلوس. بس الفندق ده ما كانش فيه أي خصوصية. لما طلعت فوق السطوح لقيت واحد وواحدة قاعدين، وهنا بيتكلموا إنجليزي زيها وعزموا عليها، ولكن هي كانت انطوائية. وبالفعل لما عزموا عليها وقالوا لها تشاركهم قعدت معاهم وقعدوا يحكوا ويضحكوا مع بعضهم لغاية الصبح، وسابوها وفضلت هي على السطح تستمتع بالصباح. وبعد كده شوية نزلت في الشوارع وكان عاجبها اللبس الخاص بيهم، وابتدت تشتري بعض اللبس وابتدت تمشي وتصور لقطات بسيطة زي الست اللي كانت بتنشر ديت. وهي ماشية في الطريق راحت المكتبة وأخدت كتاب قديم وقعدت تقرا فيه، وبعد كده طلعت وقفت في الإشارة علشان تعدي الشارع، وفجأة لقيت واحد جنبها. الواحد ده وقع منه كتب، حاولت تساعده قال لها لا شكرا. وبعد كده ابتدى يعزم عليها بالفراولة اللي كان بياكلها، وبيقول لها ان الفراولة ديت هو جايبها من مزرعة والده. ومن هنا ابتدوا يمشوا مع بعضيهم ويتعرفوا على بعض، وحكت له ان هي كانت شغالة في شركة مقاولات وجت علشان تشتغل في التصوير الحر. هنا خدها مكان حلو جدا وفيه مزارع، وقال لها ان معظم سكان المنطقة ديت مش موجودين، وهي كانت مبسوطة جدا. وقعدت تحكي له ان والدتها بتتصل عليها وهي ما بتقدرش ترد عليها لان هي دايما قلقانة. وهنا ابتدى يحكوا مع بعضهم ويتعرفوا على بعض اكتر واندمجوا مع بعضهم، وابتدى تعرف ان دوت مدرس انجليزي واسمه ايدي. ومن هنا بدأت القصة، وبدأت امها تتصل عليها مرة تانية، فبدأت تقفل عليها وقالت له زيها زي اي ام ان هي بتقلق عليها بشكل كبير جدا. وهنا عرض عليها ان هو يوصلها، ولما وصلوا عند الفندق حاولت ان هي تقول له تعالى اتعشى معانا، وهنا مسك شعرها وقرب منها وهي ما قدرتش تقاوم، ولكن فجأة قال لها معلش انا عندي ميعاد تاني. اتكسفت واتحرجت وابتدت تنزل، وهو هنا ما التفتش ليها تماما. هي قعدت تبص وراها وطلعت تدور على الصور اللي هي خدتها النهارده، وفجأة لقيت صورة اندي موجود. قعدت مبسوطة بس ما خدتش منه رقم ولا حاجة. وهنا ابتدت تنزل بعد ما كانت مقررة ان هي تسيب البلد، لا خدت لبسها وابتدت تدور عليه في الشوارع وابتدت تتوجه للأماكن اللي ممكن يكون فيها. وهنا راحت المكتبة تاني وفجأة لقيت اندي قدامها وفاتح الكتاب وبيشوف صور معينة. هنا حطت ايديها وابتدت تشرح له يعني ايه معنى الصور. هو طبعا مسك ايديها وما كانش مصدق ان هي ما سافرتش، وابتدت توري له الصور. وهنا قال لها يعني انت لابسه دبله؟ قالت له الدبله ديت بتاع والدتي وعطتها لي علشان حمايه ليا، يعني دايما لازم البسها. وهنا قرر اندي ان هو ياخدها عنده في البيت وتقعد معاه بدل ما تصرف فلوس كتيره في الفنادق. ولما راحت البيت استغربت ان البيت قديم جدا، بيت قديم ومتهالك في مكان معزول مفيش حد حواليه. ولما دخلت البيت قعدت تتفرج وحاولت ان هي تفتح الشباك، بس قال لها ان الشباك عطلان وخربان. ابتدى يقرب منها وخدها غرفه النوم وعملوا مع بعضهم حاجات كويسه، وابتدى يحكي لها ويقول لها ان هو مش مصدق ان هي موجوده معاه، وانه حبها وانه ارتبط بيها بشكل كبير جدا، وهو بيتمنى ان هي تقعد معاه طول العمر. بس هي قالت له ان الحاجات الحلوه ما بتعيش كتير. ولما طلع النهار وصحيت فوجئت ان اندي كان ساب البيت ومشي وراح شغله. لما حاولت ان هي تفتح الباب اتضح ان اندي قفل عليها الباب. وهنا توقعت بعد فترة انه ممكن يكون نسي المفتاح، وقعدت تدور واكتشفت ان في اوضه مقفوله وبدات تدور في الورق بتاعه. ولما رجع اندي حاولت ان هي ما تقولوش ان هي قلقت، وقالت له ليه ما سبتليش المفتاح؟ قال لها معلش انا ما نسيت ان انت موجوده، بس مره تاني هسيب لك المفتاح. وطلبت منه طبعا ان هي تاخد المفتاح كل صبح. حاول ان هو يقول لها معلش
أنا نسيت. وطبعا تاني يوم نفس الحكاية، قالت له سيب لي المفتاح، قال لها المفتاح موجود جنبيكي. فلما شافته نامت، ولما صحيت تاني لقيت ان هو صورها بالكاميرا بتاعتها، بس فوجئت ان هو كاتب على ظهرها كلمة بيقول ان انت ملكي. هنا استغربت جدا وحاولت ان هي تدور على السلسلة، بس برضو السلسلة مش موجودة. لما راحت تجرب المفتاح برضو المفتاح التاني ما اشتغلش. راحت شحنت الموبايل بتاعها بس ما لقيتش فيه اي شريحة. اتضح ان اندي اخد الشريحة. حاولت تكسر الازاز وبالفعل قدرت تكسر الطبقة الاولانية، بس اتفاجئت ان في طبقة تانية ضد الكسر. هنا اتأكدت اندي ان هي محبوسة في المكان ده. ولما رجع ليها اندي في الموضوع دوت، فلما قالت له احنا عاوزين نتعشى بره، رفض ان هو يطلعها. دخلت وراه وقالت له انت عاطيني المفتاح ليه غلط؟ قال لها لان انت ملكي. قالت له يعني انت حابسني هنا؟ قال لها انت اللي اخترتي ان انت تعيشي معايا بارادتك. طبعا حاولت ان هي تبين ان هي مش خايفه، وقعدت تحكي معاه وقعدت تقول له ليه انت بتعمل كده؟ قال لها لانه ارتبط بيها ارتباط كبير ومش عايزها تمشي. فطبعا لما خدت سلسله منها حاولت تاخدها منه، رفض وابتدت تمسكه وتزقه. هنا هو راح الجامعه وقعد يحضر المحاضرات، وفجأة طلع الصورة اللي موجودة معاه وقعد يتفرج عليها. وهنا الدكتور ابتدى يديله كلمتين. الدكتور ده طلع والده في النهاية. ولما راحوا مع بعضهم البيت قال لوالده إنه ما بيحبش حد يهزاه قدام حد. طبعا الوالد اعتذر له وقال له أنا ما أقصدش الكلام ده. طبعا اندي قال له إنه هو اتعرف على بنت غريبة. قال له إيه المشكلة إن أنت تتعرف على ناس غريبة؟ إيه السر في الموضوع دوت؟ قال له لأنهم بيكونوا ما عندهمش اي ارتباط مع حد تاني، وهنا لما يرجع بيكون هو رابط كلير يوميا بالحبال علشان ما تطلعش. وطبعا هي مش عايزه تبص في وشه، مش عايزه تبص في شكله، وابتدت تروح تاخد الشاور بتاعها لانها عملت حمام على نفسها. وهنا لقيت شعر غريب، بس الشعر دوت مش شعرها. اتأكدت إن صاحبنا إندي عارف بنات قبلها، وقالت له ما تربطنيش، أنا كده كده مش هعرف أطلع. قال لها خلاص أنا مش هربطك، اتسلي لغاية ما أرجع لك. وهنا حاولت إن هي تدور على حاجات ولقيت المفك. ولما جه إندي في آخر النهار حاولت إن هي تمثل عليه إن هي مبسوطة وعملت له أكل. ولما قعدوا يتكلموا مع بعض انتهزت الفرصة وضربته بالمفك في ايده، وخدت المفتاح وجريت وفعلا فتحت الباب الاولاني، بس ما قدرتش تفتح باب الاستراحة اللي بره. وهنا هيمسكها اندي ويقفل على صوابعها الباب. هنا صوابعها اتكسرت ونزفت كتير، وهنا بيرجع صوابعها مكانها. ومن كتر الألم أغمى عليها. ولما خدها ودخلها وربطها ايديها حاولت ان هي تتكلم معاه وتتأقلم على الموضوع اللي هي عايشة فيه، بس هو طبعا طلب ان هو ياخد ليها بعض الصور وابتدى يصورها بالوضع دوت. وهنا هي حزينة جدا على نفسها، ما كانتش قادرة تقص ضوافرها، ابتدى يقص ضوافرها. هنا هندي بيشتغل ان هو مدرب باسكت، وهنا بيلاقي بنت موجودة عنده في الكلاس بتاعه بيبص عليها وهي بتكتشف ده، فبتبص عليها التانية وتعجب بيه. ومن هنا فوجئوا ان هو كان موجود مع اندي في الحمام. فوجئوا ان جرس الباب بيضرب، وقال لها لو اتكلمتي انا مش هخليكي حيه. طلع بالفعل لقى البنت اللي كانت موجوده في الكلاس، ولكن عمل ان النور قطع وقال لها ان هو مشغول دلوقتي ومشاها. ورجع تاني لكلير، وكلير قعدت تقرا في الكتب. هنا اندي لما راح عند ابوه لقيه توفى، قعد معاه يعزف له وقعد شويه فتره كبيره، وبعدين اتصل على المستشفى خدته. كلير اتوقعت ان بعد فتره ان اندي مش هيرجع تاني لانه خد فتره كبيره، بس رجع. ولما رجع ليها خدها في حضنه، وطبعا عطاها تعزف شويه وجاب لها هدايا كتيره كتب. كانت مبسوطه جدا وحست ان هو مهتم بيها بشكل كبير. حاولت ان هي تمثل عليه ان هي خلاص رضيت بالامر الواقع، وان هي ازاي اتعرف عليها وازاي ان هو كده. قال لها لما شفتك وانت بتصوري الست اللي كانت بتنشر اعجبت بيكي. وهنا وهو ماشي في الشارع في عز البرد لقى بنت تانية موجودة. حاول ان هو
يديها الشال بتاعها اللي واقع ويطلب منها ان هي يعزمها، ولكن البنت رفضت لانها كانت مرتبطة حاجات تانية وصاحبتها نادت عليها. ربنا رحمها وغتها من اندي. وهنا ابتدى يمشي في الشارع ويرجع لكلير تاني، بس قبل ما يرجع كلير شاف الضوء موجود وجاي حد بيكتشف المكان. حاولت انها تخبط كتير على الازاز علشان تقول له ان هي محبوسه، بس بالفعل حست ان هو مشي، وبعد كده رجع مره تاني. ولما جريت خبطت على الباب، الراجل فعلا حس ان في حد موجود وهو بيكلمها، وفجاه لقت اندي ضرب الراجل على راسه ووقعه. وبعد لما دخل عليها قال لها انت السبب في اللي حصل الراجل ده، ولازم تساعديني ان احنا ندفن الراجل دوت او نتخلص منه. رفضت طبعا، وهو خد الراجل ونزل بيه وحطه في صفيحة الزبالة وولع فيه كأنه بيولع في حاجة مش ليها قيمة. تاني يوم يلاقي صورتها وان هي مفقودة، بس ما بيديهاش اهتمام وما بيقولهاش، وبيقول لها يلا لم حاجتك علشان نطلع من هنا علشان انا هعقم البيت. وهنا ابتدت تضحك عليه ان هي اتلسعت، ولما شافت كارت البنت اللي موجودة وان الملف بتاعها موجود، خدت الصورة بتاعتها وحطتها في الملف وكتبت عليها ان هي مخطوفة عند اندي في البيت. البنت لما شافت الموضوع دوت في الكلاس حاولت ان هي تطلع بره تروح دورة المية، ولكن الصورة وقعت منها. وهنا الكلاس كله شاف الصورة، وبالتالي لما خد هو الصورة وجري اتضح ان البنت فعلا جريت وراحت قبليه للبيت. لما حاول يدخل البيت لقى آثار رجليهم موجودة على السلالم، وبالفعل هو كان بينادي عليها وبيدور عليها، وفجأة هيلاقيها قدامه. وهنا هي كانت بره البيت، فقفلت عليه الباب وسابوه جوه، وطلعت راحت للبنت التانية وقالت لها كل حاجة بقت تمام، وأشكرك إن أنت ساعدتيني. وفعلا لما طلعت بقى وشكرتها، طلعت بقى وركبت العربية وحست بالحرية من جديد. اندي قعد مكانه في المكان المحبوس، وهي لبست السلسلة تاني وطلعت للقصر.